السلام عليكم. في هذا الفيديو غنتكلم على الطريقة الجديدة لإجتياز امتحان اللغة الإيطالية للحصول على بطاقة الإقامة من نوع كارتا دي شوجورنو الدائمة، الذي أصبح اجتيازه عن طريق الحاسوب في المؤسسات الخاصة لذلك ابتداء من 27 فبراير 2022. وكما نعلم أنه أصبحت مدة صلاحيتها محدودة في 10 سنوات. تعد المعرفة الكافية باللغة الإيطالية أحد المتطلبات المطلوبة لتقديم طلب الحصول على تصريح إقامة كارتا دي شوجورنو. المستوى المطلوب هو A2 المعترف به من طرف الاتحاد الأوروبي لمعرفة اللغة. هذا الاختبار الذي اعتمد منذ 9 دجنبر 2010. نقدم لكم في هذا الفيديو آخر مستجدات فيما يتعلق بخصائص هذا الاختبار لمعرفة اللغة الإيطالية، الذي أصبح اجتيازه عن طريق الحاسوب في المؤسسات الخاصة لذلك ابتداء من 27 فبراير 2022، ومن عليه الخضوع للاختبار، وكذلك بعض فئات المواطنين الأجانب المعفاة من اجتياز هذا الاختبار، وخاصة الطريقة الجديدة لإجراء هذا الاختبار لمعرفة اللغة الإيطالية مستوى A2. تم نشر المرسوم الصادر 7 دجنبر 2021 في الجريدة الرسمية رقم 36 بتاريخ 12 فبراير 2022 بشأن إجراء اختبار معرفة اللغة الإيطالية، المنصوص عليها في المادة رقم 9 من المرسوم التشريعي المؤرخ ليوم 25 يوليوز 1998 نقطة 286. هذا المرسوم الذي يفسر العديد من التوضيحات المتعلقة بالالتزام بإجراء اختبار معرفة اللغة الإيطالية من أجل التمكن من التقدم بطلب للحصول على تصريح إقامة من نوع كارتا دي شوجورنو للمقيمين، وكذلك أفراد أسرهم الذين ينوون التقدم للحصول على نفس نوع تصريح الإقامة، لأن هذا هو تصريح الإقامة الوحيد الذي يمنح وضع الإقامة الدائمة ويسمح لك بالعيش والعمل في بعض دول الاتحاد الأوروبي وفقا للإجراءات المعمول بها في كل دولة من دول الاتحاد الأوروبي. كيف يتم تقييم معرفة اللغة الإيطالية وما هي الشهادة الصحيحة؟ مستوى المعرفة باللغة الإيطالية المطلوب هو الذي يسمح لك بالتواصل من خلال تبادل المعلومات حول الحياة اليومية ووصف جوانب حياتك بعبارات بسيطة. وهناك عدة طرق لإثبات أن لديك معرفة كافية تساوي المستوى A2. كما نجد 5 هيئات في الأراضي الإيطالية يمكنها إصدار شهادات معترف بها، وهم كالتالي: جامعة بيروجا للأجانب، وجامعة سيينا للأجانب، وجامعة روما تري، وجمعية دانتي أليغيري، وجامعة دانتي أليغيري للأجانب بريجيو كالابريا. أو إثبات أن لديك شهادة حصلت عليها في إيطاليا، شهادة المدرسة الإعدادية أو شهادة المدرسة الثانوية أو إجازة جامعية، أو أنك حضرت دورة تعلم اللغة الإيطالية في مركز إقليمي دائم معترف به، وأنك حصلت على شهادة تثبت معرفتك اللغة الإيطالية المستوى A2 المعترف به من طرف الاتحاد الأوروبي للغات. أو إثبات أنك تحضر لدورة دراسية في جامعة إيطالية معترف بها قانونيا أو جامعة غير حكومية، أو تحضر للدكتوراه أو ماستر. ولإثبات ذلك يمكن تقديم شهادة صادرة عن الجامعة التي تدرس فيها. أو إثبات أنك دخلت لإيطاليا بصفتك موظفا تنفيذيا أو عاملا مؤهلا تأهيلا عاليا لشركات مقرها في إيطاليا، أو أنك أستاذ جامعي أو مترجم أو مراسل صحفي معتمد في إيطاليا. الأشخاص المعفيين من إجراء اختبار اللغة الإيطالية للحصول على بطاقة الإقامة من نوع كارتا شوجورنو كل الأجانب الذين ينتمون إلى دولة من دول الاتحاد الأوروبي. وكذلك نجد 3 حالات رئيسية معفاة من إجراء اختبار اللغة الإيطالية، وبالتالي شهادة معرفة اللغة الإيطالية ليست ضرورية للحصول على بطاقة الإقامة كارتا دي شوجورنو، وهي كالتالي: لحامل صفة لاجئ أو الحماية حسب المرسوم التشريعي رقم 12 لسنة 2014 وتعميم وزارة الداخلية بتاريخ 20 مارس 2014. وكذلك للذين يعانون من عدم القدرة على تعلم اللغة لأسباب صحية، يكون هذا الإثبات بشهادة طبية صادرة من مركز صحي يثبت ذلك. وكذلك الأطفال دون سن 14 عاما. أما بالنسبة لطريقة تقديم الطلب لاجتياز امتحان اللغة الإيطالية مستوى A2 فيكون دائما على الموقع المخصص لذلك التابع لوزارة الداخلية أو المواقع الرسمية للجامعات المعترف بها لاجتياز هذا الاختبار.
هذا هو الجديد على كيفية اجتياز امتحان اللغة الإيطالية. للحصول على بطاقة الإقامة من نوع كارتا دي سوجورنو. إلى هنا أنهي هذا الفيديو. من له أي سؤال أو أي استفسار يمكن تركه في تعليق وسأجيبه بإذن الله. والسلام عليكم.